معكم اليوم. مرحبا بك. الله يسلمك يا اخو، الله يسلمك. شوف ستف لي هذوك يا اخو، حطهم direct منا، وهذه يا اخو الحبه حطها اخويا. ديروا ديروا. هاي خدام جديد يا Bébé دير les acomptes، خليهم دايما في les acomptes. اخو، ما قالوا لكم. خدام جديد خويا، ما تكونش دير لي تقول لي ديروا ديروا. صاحبك يهضر مع ال gérant، قال له validé، قال لي بديت نخدم. صحيت صحيت. يا اخو عايش جيتي هذا ولا وشنو يا اخو؟ خوتنا خويا، activi ولا شويه باك، كاين les clients برا يا مريقله صح. دوك مو ما باليش شكون انت، بصح دوك هذيك اللي الدعوه يا هو بنواطه déjà عباك كي بنواطه باوش يعقل او بالك حسبت له ال gérant، حسبت له مختار جاي. صح اخويا، خلي خلي عليك، خلي خلي. وين راهي هذه la commande؟ برا اخويا. What the fuck، مقود كاع شامي يا. هاي جاي هاي.